السلام عليكم بنات الحلوات الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ الصحة بخير؟ كنتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. وانتم كتشوفوا معنا هذا الفيديو اليوم خرجت البنات، خرجنا انا ونسات خوتي، قلنا غادي نديروا واحد الدويره ونشاركها معكم. قلتوا لي البنات المهم المشاركة، المتتبعات ديالي المخلصات اللي خلاو لي التعاليق في الفيديوهات اللي مشيت فيهم للحسيمه، راه تمشيو تقراو التعليق كيقولوا المهم مشاركة، المهم شاركي معنا اي حاجة، المهم خرجتي دخلتي، المهم اي حاجة، حنا المهم كنقولوا المشاركة. واخا انا هنا البنات خرجت ال village، خرجت للعروي وقلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد الخرجه. هنا في شارع الزهور عامر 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 ما شاء الله ما شاء الله عامر، ما غتلقاش يعني ما تقدرش تهز الكاميرا هك ولا هك، مشيت شد شي واحد ولا شي وحده مشيتي فيها، هو من حقهم يعني ما عندناش الحق نشدوهم. هنا البنات كيقول لكم like و like، كيستناو la commande ديالهم وجالسين كيشطحوا في الطبلة. اي واش غادي نديروا البنات؟ الصراحة ما قدرتش ندور الكاميرا اللي عندي باش نهضر معاكم هكا، لان كاينين الناس مورايا. ولا الناس ولا الوقت كتخلع عاود. بصراحة عندهم الحق، يعني ما عندكش الحق تصور شي حد وتحطو في كسميتو في اليوتيوب ولا في شي بلاصة ولا في الفيسبوك ولا في انستغرام. المهم من حقهم داكشي علاش انا دورت الكاميرا لهاد الجهة. المهم البنات كيف ما قلت لكم هاد البلاصة عندهم واحد الطاكوس واعر هنايا في دار الزوين، يعني هو مسمي السناك ديالو دار الزوين. هادي البنات صوبه ديال الحوت، قالت لك مرت خويا داروا فيها السردين. هادي صوبه ديال الحوت ولكن صوبه داروا فيها شوية ديال الطحين، بحال ما هي صوبه، هما كيقولوا لها صوبه. كيفاش ملي قلنا لهم واش عندكم صوبه قالوا ايه. وبعد واحد المرة اخرى كان كلينا عندهم وفي التالي سولتو قال لك ديرها فيها شوية ديال الطحين، يعني ما هي صوبه ما هي حريره، ولكن هما ملي كتسولهم على صوبه كيعطيوك هذه. هما طلبوا صوبه والطاكوس وانا طلبت هاد العصير ديال ال fraise، ولكن خرجها مني الصراحة حامض داك العصير ال fraise، طحنوه ال fraise حامضه شوية وهما طحنوها بالعصير ديال التشين حامض، ماشي حامض بزاف ولكن واخا هكاك صراحة دوزها، يعني دازت عليا منين شربت داك العصير. ايوا البنات هاد الطاكوس اللي عنده ما فيه لا بصله ما فيه لا مطيشه لا تشوغه الخس، فيه ما شاء الله الفرماج، تيدير فيه الفرماج كيجي معلك واحد التعليكه فيه. شتي مرت خويا قسمته هكا على جوج شهاتني والله الا شهاتني الصراحة، كنت شبعانه ما كان عندي كاع الغرض ديال الماكلة، حيت تغدينا معطلين وقلنا عاد نمشيو زعما لل village ندورو، كنت شبعانه ملي حلت هذاك الطاكوس بحال هكا صراحة شهاتني ما نكذبش عليكم. زعما راني كنشد راسي بزز، ولكن بصحتهم يعني اللي كلا شي حاجة بصحته. بالنسبة للصوبه انا ما طلبتهاش، يعني غير سولت الاول. كيف ما قلت لكم راه كلينا هنا كلينا هنا واحد المرة. ايوا وشفت صوبه سبحان الله غير شفتها قال لي عقلي راه فيها الاخر فيها الطحين، يعني حاجة باينة. غير حرك ديك النهار غير حركتها هكا مرت خويا قلت لها ودي راه فيها الطحين، ومني سولته قلت له واش كديروا فيها الطحين، دخل داخل قال لي ودي راه فيها واحد شوية ديال الطحين. ايه هاد المشيشه هاد الغزالة ديال المشيشه شحال واعرة وكدور لينا هنايا. شوفوا على هذيك مع الراس، ما عرفت كيفاش ملي حنا شي نقرص مع الراس المازيغ، ديك الربطه اللي دايرة في العنق ديالها وفيها العقيقات. يا الحبيبة ديالي شحال زوينة واعرة والله الا واعرة الصراحة. ديك المشيشه شحال عجبتني ولا ونقيه، يمكن مربيينها ولا ما نعرف، يمكن هذيك المشه مربيه يعني غير طلقوها تما ولا شي حد جابها معاه. المهم هنايا غاديين بحالتنا نروحوا نشوفوا الجرده ما شاء الله، وعرفتوا الجرده شحال عامرة، وعرفتوا الجرده شحال عامرة يا المتابعين ديالي، عامرة الجرده ديال العروي. عندك نهار الحد، حيت اليوم الحد، عندك الحد والسبت ماشي غير كتعمر، ما كتلقى فين تحط. دابا راه شوية يعني مازال غتعمر، حنايا جينا شوية بكري. ولكن الا شفتوا ديك الجهة اللي من لهيه راه ما تلقى فين تحط رجليك. انا كنصور لكم الجهة الفوقانيه وانا من القدرون اللي هي يعني الناس ما كيبانوش مزيان، هكا احسن باش من كيف ما قلت لكم باش من نديو الاثم ديال حد وما يأذينا حد، ما ناديو حد. المهم البنات الجريدة ما شاء الله كتكون عامرة، الجو في هاد البلاصة، الاجواء، الطبيعة، يعني الصراحة واحد البلاصة في هاد الجهة العروي الصراحة راه كتعرفوا العروي راه ما فين غتمشي تساري فيه غير هاد البليصه هادي زوينة الصراحة. البليصه الوحيدة العيالات كيجيو ما شاء الله كيديروا les eaux والتيرموات اتاي، تيجيبوا كلشي من الدار وكيديروا تما ال goûter ديال العشية. الا مشيتي تما والله حتى يشهيوك الصراحة، والله حتى يشهيوك، البلاصة واعرة كيف ما قلت لكم. زعما اش غنقول لكم، واخا حتى العروي ما كان فيه ما يتشاف، ولكن ملي داروا لي هاد الجريدة هادي جا زوين صراحة، عجبني. ايوا المهم البنات والخرجه ديالنا هي هادي. وضحكتني واحد المتتبعه ديالي ملي قلت لكم انا ما نقدرش نصور لان انا جلدي مالح في الفيديو المقبل، قالت لي هذيك البنت ما تقوليش هكاك اختي هدى راه غير كيجيب لك الله ما عرف. المهم كتبت لي شي تعليق بحال هكا، راه غتلقاوه تما في الفيديوهات كيف ما قلت لكم الفيديوهات اللي حطيتهم ملي مشيت للحسيمه. فعلا الاحباب ديالي ما نقدرش نصور حتى شي حد، لان علاش؟ كيف ما قلت لكم انا جلدي مالح، ماشي غير مالح مرهوج. حيتاش علاش؟ واحد النهار صورت في واحد الافتتاح، يعني صورت غير هكا، يعني كاع الناس كتصور تما، الصحافة تما كلشي صوروني صورتهم. ايوا يا سيدي شوفوا البنات كيوريوكم شنو شراو، تعرفي اللي عندها شرينا شي حويجات هكا وصافي. المهم البنات اش غنقول لكم، نكمل لكم على هذاك الافتتاح. ايوا يا سيدي صيفطت ليا السيدة قالت لك اودي علاش غتصوريني، ما عندكش الحق وغادي نتبعك قانونيا. وهي السيدة جات للبلاصه ديال التصوير، جات للبلاصه ديال الصحافة، جات للبلاصه ديال اش غنقول لكم، يعني جات لواحد البلاصة اللي فيها الناس كيصوروا، ما خصهاش تجي تماك. انا ماشي شديتها في الشارع وصورتها. في الاول كنت باغي نمسح هذاك الفيديو، وفي الاخر ملي تواصلت مع واحد الاخت قالت لي خلي الفيديو ديالك وما تمسحيش واللي في جهدها ديرو، حيتاش اصلا ما عندهاش الحق تجي تما لان كاينين الصحافة كيصوروا. هي عرفت بلا البلاصة فيها التصوير ما خصهاش تجي تما وما غتسلك والو، لان اللي كيمشي للبلاصه اللي فيها التصوير راه معول على انه يصوروه. ايوا فهمتوا؟ ايوا هادشي اللي كاين الاحباب ديالي. ايوا عاد خليت هذاك الفيديو داك الافتتاح ديال البارا الحرشي. ايوا المهم المتابعين ديالي هادشي اللي كاين، وصورت لكم هاد الاجواء وفين مشينا. وبالنسبة للمشتريات ما شريناش البنات، يعني فوق ما خرجنا هكا ال village كنلقطوا هكا شي حاجة، شي هكا bain douche داك الصابونات وداك الشيء. المهم الاحباب ديالي نقول لكم.